Ladies and gentlemen, this is DZ Custom Garage. مرحبا بكم في حصتكم دي زاد كوستوم جاراج. كما تابعتوا معنا في الثلاث حصص اللي جازوا، شفتوا ليكيب تاعكم دي زاد كوستوم جاراج رفدت له تشالنج وكستميزينا السيارات تاع لي سوجي تاعنا. في هذا العدد الرابع والاخير من شهر رمضان راكم رايحين تتابعوا مجالات اخرى لحصتكم. المجال الاول متعلق بان كوستوم اللي راح نديروه على السياره الخاصه du garage, c'est une Mégane CC Carman. انا حنا adapté عليها ان كوستوم signé à la façon des Z Custom Garage. هذا متعلق bien sûr بلا disponibilité de la pièce et de l'accessoire. الاسبوع الرابع من شهر رمضان مغامره كبيره. المجال الثاني هو الرياضه الميكانيكيه. راكم رايحين تشوفوا لي شيف دو بوست تاعكم يمارسوا اون كورس سور ان سيركوي كارت. هذا باش نعرفوا شكون لو ميور كوندكتور تاع ليكيب دي زاد كوستوم جاراج. كيما العاده سي تري سامبل، تابعونا. تاعنا تاع الكراج ماناش راح نخدموها كيما الاولانيين. بدلنا كاع ستيل هذه تما راح تروح ان شاء الله للتونينغ. انا راني درت لها توش لداخل تاع كوير سبور، فهمت. خيرت لا كولور مارون ناق، خياطه روج، جور سبور تدخل شغل ان شاء الله حاجات اخرى. دوك عندي تاني معبينا ان شاء الله، دوك نزيدو نتفاهموا برك واش يزيد يديرها لداخل، وان شاء الله كي تشوفوها تفهموا تعجبكم ان شاء الله. الى ربي 10 حمراء بعدها سودة، 10 في القتلة و10 قد 10 جابت الذل والقهر. وكل وقت 10 ولد الخال خاطر والبال، وكل وقت 10 جاية تكوي بلاش مرة. Alors l'équipe, la quatrième réunion تاعنا دونك الاسبوع الاخراني تاع شهر رمضان. في 3 اسبوع درنا on a fait du custom، عاودنا خاوتنا كيما قدرنا. grosse aventure الحمد لله. on a réussi. يعطيكم صحة franchement chapeau parce que حنا على بالنا راك شايف parce qu'on a eu des retours وين قال لك ماشي صح peut-être bref en tous les cas. في هذا الكاتريام نيميرو on va se faire un petit peu plaisir. السياره تاعنا تاع الكراج تاعنا وين راح نوريو بلي ديزاير كوستوم كراج تعرف دير صوالح واحد اخرين ابار كوستوميزي دي فواتور بور دي بيرسون. هاد الخطره هادي on va faire un petit tuning avec une petite signature custom sur la Mégane 2 CC تاعنا de 2005. D'accord, alors moi je vais commencer tout de suite مع رضا لا بارتي كاروسيري. شوف رضا هاد الخطره لا كاروسيري ما تقوليش سوديت وبوليت وحياه حلوه. الميه هي القرع طاحوا وانا ديت واك جابوا لي البريوش راني نمشي نضحك. واش كيفاش قلت؟ كان ما كان فيها والو بروب بزاف، فيها ضربه في لاريير حاجه خفيفه
بريباراسيون باش تروح تسبق خيرنا كولور حكي مليح ها بلاك ماجيك اللي ان شاء الله يكون ريفونسيون مونديال دي زيت كوستوم كراج ها قول لي كاش كيت سبور كاش تو بروبوز حبينا نديرو تاع الارس بصح كون تصيبو يا فامي صح سي فري ماشي ضربك تريسيتي او مفقود بزاف ولا صبناه هذيك هي نضرب زوج بريوشات فيها ولا ما صبناش نسيو كيفاش نرقعو تاعنا نديروه كيما الارس دوزينا ها ما سينيال كان لا عقاقر لا والو سيداتي نبيلو هذا الموتور كيف ما تكون هذه الخطره ما تكوليش نبيل هذا الموتور عندك حاله وتعرفوا مليح هذا الموتور الوغ واش لقيت واش ما لقيتش الموديل هذا لقيت فيه فويت كبيره تاع الزيت من رونيفلور وفويت من كريسر تاع تيربو الحمد لله شنو كاين ما راحش نعيا ماشي دير هذه كاش كاع لا راح كيما نقولوا نديرو نيطواياج تاع لادميسيون تعرف عندنا بروبليم في الجزائر تاع لادميسيون تاع مرض بالاخر باسكو كاين بزاف لا بوسيير الموتور هذا ديجا نعرفو عرفو كي دومبرياج كومبلي ديسك بلاطو بيتي ولا موتور نعرفو كي صافي تخي تخي بيان سيدي احمد خويا غطني 3 سمانات غايدني راك شايف هذا لو نيميرو خويا لا ان شاء الله نخلصوا شبعنا فيصل فيسو هاد تاعك الخطره نخرجوا من فيصل نبدلوا حاجه اخرى هاد الخطره ان شاء الله نشوفوا الا صبنا لي زوبتيك في الانجل فاز دو باش نبدلوا لها اللوك ولا ما صبناش نشوفوا كيفاش نموديفيو لي زوبتيك تاعها افيك دي لوب بيكزيل تخي بيان باسكو يفضل يكون ان اسبي اسي تبدل الطوموبيل سفيان انا وياك درنا دراسه الوسط على واش راح نديرو في لو صالون مع الاول حبينا لو مارون طابا دوكا اون شوازي لو مارون شوكولا داكور سفيان انت الاكسبيريونس تاعك معروفه في الكابريولي تخي بيان الوغ واش درت في واش حكينا واش درت كراس اللي فاتوا هبلوني هذه دوك انا راح نهبلها حقي حقك اه من حقك تخي بيان اسبي سبور يكون بون حنا على كل حال راح نديرو صالون مارون بخياطات تاعها بوردو باسكو ما راح نزيدو نصبغوا لها البيبان ودا كلش بالبوردو قصرنا عليها كي تخلص فيلم سا مارش نجيبو حكينا انا وياك شويه في لاسونور على بالنا كاع تو الموند لو سي بلي لي برلين لاسونور تاعهم فري صعيبه كيما تمونطي لا ماشي هتخبط كيما يلزم الحال زيد هادي سون كابريولي لي ديجا ميم لي كابريولي لي كابريولي elles sont connues على لاسونور تاعهم قرعه زيد اون بليس دو سا انا غير نشكي اون بليس غير انا اللي نشكي في هاد لي بيس اون بليس دو سا لا مال تاعها ما فيها والو صغير لي سباس ما عندكش ما كاش با ديسباس بيسك لا كابوت ترابط الداخل لي تو با ديسباس راح نروح لها فهمتي كيما يلزم الحال الاكسبيريونس تاعي ونخرج لك ريزولتا كيما يلزم الحال تخي تخي بيان انا على بالي بي تو ريسبكت لاكوستيك اي نورم دونك فازي خويا العزيز فوالا Bilal Khouya, tu as beaucoup travaillé sur ce numéro, l'Aziz. On avait décidé de faire, bon, on a décidé de faire du Bordeaux, les garnitures. Donc, tu prépares les garnitures, باش يجوزوا البوردو. Après, la signature تاعك تفضل. بون كيما هذه قصره كاع الطوموبيل هذه قصره ما فيها لا تخربش لا والو تسمى غير بولي دايرين وسبا بون على الانتيريور تاعها لي زاكسيسوار انتيريور تسمى كاع اللي قابلين على الوجه ان شاء الله عطا ربا تسخا و بوردو avec un motif doré Très bien. حاجه سبور جون بويسون اوسي هذا D'accord. عارف الطوموبيل اللي فريمون بويسون يتبع لو صالون مارون ناغر. حاجه باينه انا وياه ديما نتابعوه ولا بود. ما فيهاش قصره الوغ كيما دار لو بوردو تاع الخياطه تسخا افيك لو ميم بوردو راح نديرو فيهم تاع بالبا Parfait. Très bien. ما نسينا والو. جونطا كيفاش نساوها هذيك هي الصح هاد نورمالمون بداو بها ديجا جونطا نديروها بجونطا واعره هاد الخطره سيني مالك. 17 مالك جابها لنا ونروحوا لها بالاواني والادوات تاع ميشلان كيفاش راح نضربوها بنو واعر بزاف هاد الخطره درنا جينيراسيون تاع ميشلان سي بنو سبور ايتي ايفير Voilà. سبور Ouais. Caractéristiques, c'est les mains. درنا جينيراسيون تاع ميشلان كيما يلزم الحال Bon. واش درنا واش ما درناش؟ كي نقلعوا فاس فيغ بليزير. ها؟ بيان سور فيها. بيان سور يلا بينا ننطلق يا شباب.
بون غير شفت الطوموبيل قلت فيها هذه نلعبوا بها، مي غير كي بديت ندخل للداخل بلاستيك لا، ما عندك من تبدا. داكور. بون pour les plastiques on a pris deux couleurs. La première couleur c'est le rouge bordeaux. Le rouge bordeaux هذاك راح حبينا نخليوه neutre. La deuxième phase c'est un rouge bordeaux avec motif doré Versace بزاف حلو. هذا طوموبيل تخرج هي. هاد الموتور ما فيه والو، كان فيه فويت تاع الزيت في الكوتي تاع رونيفلور وفويت من الكوتي تاع تيربو. درنا له نيطواياج، عاودنا له ريفيزينا لي فويت هادوما هكدا. كيما قلت لكم ديجا من قبل عاودت له كيت دومبرياج كومبلي. هاد الموتور ان اف دي سي 131 شوفو سوليد، ما فيه حتى بروبليم. كاين بزاف ناس يخافوا دي سي باسكو شغل يتبعوا على موتور ان 5 دي سي، مي فيهم ديفيرونس كبيره بين ان 5 دي سي و ان اف دي سي. كيما الان اف دي سي يغريسي ديريكت من البومبالوين ويطلع، كيما الان 5 دي سي يغريسي ديريكت من لاكيلانس، ما طول لا غريسمون تاعو اوتوماتيكمون يروح له التيربو تمتم فورسيه ولا لا. السلام عليكم. مساء الخير خويا، حبيت نسقسيك ميكانيسيان نتايا. غدوه عندنا كورس، على بالك ولا ما على بالكش؟ على بالي. صح، تعرف تسوق نتايا؟ ما عنديش بيرمي. ما عنديش بيرمي؟ تبرع ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله. غدوه عندنا كورس، باسكو انت تهضر بزاف شغل ميكانيك وانا خشين وانا واعر ما نهضرش ما تهضرش تعال. جامي عندنا. خويا العزيز غدوه ان شاء الله. صاحبي سقسي انت زعما تقدر لي؟ لا فهمتي انايا؟ لا العظيم سبحان الله، شغل صايم. لا راه صايم، ما يجيبوا له دواء باش يفطر خير. لحق الوقت لا سيكوريتي وانت لا روبيك تاعكم في حسكم دي زاد كوستوم كراج. اليوم رانا في ميجا كارت عند زامي تاعنا اللي حسوا الضيافه، نسبا مسيو نايت الحسين. وي اون لي ريميرسي بور لانفيتاسيون. ميرسي بوكو. اليوم راح نتحدثوا مع مسيو نايت الحسين اللي غني على التعريف، اللي يشرف على الامن في الطرق. اليوم نهضروا على اولا على واش صار في رمضان، على لي كومبورتمون تاع السرعه. مسيو نايت الحسين واش تقولنا هذا العام على لي كومبورتمون وعلى لي زاكسيدون؟ يعني في خلال شهر رمضان هذا يعني سجلنا تراجع جميع مؤشرات الامن المروري بالمقارنه مع نفس الفتره اللي العام الفارط. Et ça c'est grâce aux efforts de sensibilisation et également aux efforts des services de sécurité qui déploient d'énormes sacrifices pour justement endiguer ce phénomène de l'accidentalité. وكاين حاجه اخرى اللي نهضروا عليها مسيو نايت الحسين. انت جو بونس كو فوز ات ان باسيوني دوطوموبيل. وي. كيما انت كيما الناس تحب السرعه كيلكو بار، ولكن السرعه بالامن. سي بور سا كو لو سبور ميكانيك اكزيست، نيسبا مسيو نايت الحسين؟ واش تقولنا على هذا لو بوان هذا؟ Justement. يعني هي dans les statistiques des accidents, on constate que l'excès de vitesse, c'est la première cause des accidents. Il représente 25% des causes d'accidents survenant au cours d'une seule et même année. يعني وهذا يعني كاين l'excès de vitesse. Il y a également le jeunage des conducteurs impliqués dans des accidents, parce qu'ils ont tendance à aimer la vitesse, ils ont tendance à rouler vite. C'est des jeunes entre 18 et 29 ans. Ils représentent 30% des conducteurs impliqués dans des accidents de la circulation routière. Et
c'est concomitant, le comportement de l'homme juvénile, il est concomitant avec l'infraction liée à l'excès de vitesse. C'est-à-dire, c'est légitime pour les jeunes d'avoir des sensations, mais cela se pratique dans des zones sécurisées, dans des circuits, c'est-à-dire dans les sports mécaniques, etc., où on peut justement pratiquer, c'est-à-dire la vitesse en toute sécurité. Tout simplement. مش نايت حسين انا ماذا بيا نطرح عليك واحد السؤال هل الجزائر هل لا سيكوريتي روتير تاع بلادنا راهي تخمم pour créer des circuits وين هاد لي جون جوستومون يقدروا يبوف s'exprimer. Justement, c'est dans les projets de la délégation nationale à la sécurité routière qui est censé promouvoir l'amn al-Morori. C'est impératif d'aller vers des circuits pour permettre aux jeunes de pratiquer la vitesse en toute sécurité. راكم تابعتوا لا روبريك سيكوريتي تاعكم restez branchés تبعونا sur DZ Custom Garage. Merci monsieur Naït Hussein. C'est moi qui vous remercie. On va faire un tour. Ouais. Allez, ça marche. كما قلت لكم في بدايه الحصه لحقنا لو مومون تاع لو سبور ميكانيك. اليوم رانا في الميجا كارت عند نو زامي بور فير اون كورس. هاد لا كورس كيفاش راكم تقولوا لي كيفاش؟ اي باه كاع لي شيف دو بوست تاع ليكيب دي زاد كوستوم كاراج راح يديروا اون كورس. كيفاش نعرفوا شكون هو الاول؟ اي باه بالوقت. دونك سي اون كورس دو كرونو. دونك راكم راح تعرفوا شكون احسن سائق في ليكيب دي زاد كوستوم كاراج. نديروا لا كورس. نديروا لا كورس. وي تابعونا. راح نطلع اقسم بالله راح نطلع.
الحق الوقت باش تعرفوا وين انا لاحقين في لو كوستوم سبيسيال دي زيد كوستوم كاراج على لا ميغان سي سي كارمان. لا بارتي موتور ا ايتي فيناليزي، على كل حال ما كانش مهيون بزاف، كان فيه اون فوت امبورطونت تاع زيت و لافانو جي ار سولا ا ايتي ريغلي. لا بارتي كاروسري وين درنا اون سيناتور particulière في لا كولور تاع لا ميغان، درنا ان نوار بلاك ماجيك ريفيرونسيي دي زيد كوستوم كاراج. الانتيريور خونا سفيان افونسا très bien في لا ساليري كوير. لا بارتي غارنيتور a été signée par بلال. دوكا لحقنا لا فاس باش تشوفوا لا فيناليزاسيون تاع لو كوستوم سور لا ميغان سي سي كارمان. تابعوا. كاين لها كيسون دو باس سور ميزور كما شفتوه، وكيسون دو باس كيما يقول لك حطبه فيه حطبه وراك درت كيسون اذا سي فو، لازم يكون مسيدي كيما البيضه، يكون ارميتيك مغلوق، ما كاش لا هو كيفاش يكون. وكاين دو سورت دو كيسون، كاين لو كيسون اباس كلوز وكاين كيسون اباس ريفلكس. كل بومر فاش يخبط، سي البومر هو اللي ديسيدي واش الكيسون يخبط فيه. و توت اون كيسيون دو ليتراج، الليتراج il est très important في الكيسون. كل بومر واش من ليتراج يلزم له، ولو ليتراج سي كوا، اللي سقسيني الليتراج سي كوا، حنا نحسبو بلي ليتر، هي تقدر تحسب بالمتر كيوب، سي الفوليوم تاع لو كيسون الداخل كيفاش، شحال الفوليوم تاعو انتيريور بيان سور. وكيما شفتو درنا لها دو بومر 1200 300 واط اون ار ام اس افيك 3 امبلي، كل بومر فيه لومبلي تاعو، تروازيام امبلي لي باف تاع الانتيريور. و اكوستينا البيبان، اكوستينا ديال الفيكول ديجا هو عنده لاطول تاعو خشينا بيسك سي ان فيكول مودرن. زدنا اكوستينا عاد قرباعي باش يكون عندنا بون سون اون بون اكوستيك فوالا. زدنا له ان كوندونساتور باش تكون عندنا تريسيتي كما يلزم الحال فوالا. خرجت لنا اون سوبر بون سونو، درنا لها اون لوميير داخل اللي تخبط مع لا سونو فوالا. انتم اللي تابعتونا في هذا شهر رمضان 2017 تابعتوا الحصه تاعكم دي زيد كوستوم كاراج والاربع ارقام تاعها. نقول لكم يعطيكم الصحه، شكرا جزيلا اللي تابعتونا، وشكرا جزيلا اللي تبعونا على الصفحه تاعنا، صفحه فيسبوك، اللي بعثوا لنا لي ميساج تاعهم واللي بعثوا لنا لي زونكوراجمون واللي دعونا بالخير. نقول لكم يعطيكم الصحه، اتكلم باسمي وباسم كاع ليكيب دي زيد كوستوم كاراج.
الحق الوقت باش نصححكم في امور اللي نتوما ما كنتوش على بالكم بها. الامر واحد من الامور اللي لازم تعرفوا انه دي زاد كوستوم كاراج تورنيناها دون دي كونديسيون ريال، يعني في شهر رمضان هذا تلحق لنا سياره في اليوم الاول علينا في 6 ايام انه نكملوها، وكانوا يعني مغامرات كبار، وكانوا مام نقدروا ما نكملوش السيارات تاعنا على جال لا ديسبونيبيليتي دو لا بياس، على جال عفايس التقنيين، ولكن الحمد لله on est arrivé à vous présenter هذه ليميسيون دي زاد كوستوم كاراج. امر واحد اخر اللي هو مهم، هذه ليميسيون ما كانش قادره تدار لا ليكيب تاعها اللي شفتوها في الابيزود هذا، وكاين رجال الخفاء اللي لازم نهضروا عليهم، سي توت ليكيب دو برودكسيون. اولا لا برودكسيون سانسيت انترتمنت، وليكيب ديماج، ليكيب الكترو، ليكيب ماشينو، ليكيب دو ريجي، كاع الناس اللي ساهمت وعاونت. وكاين ثالث جماعه مهمه جدا هو لي بارتنير تاعنا اللي نشكرهم بالبزاف لانهم هما يسمحوا انه هذه الميسيون تندار. الحق الوقت باش نعطيكم اللقاء تاعنا وقتاش راح يكون، راح نتلاقاو ان شاء الله ابارتيغ دو موا سبتمبر باذن الله في مغامرات اخرى دي زاد كوستوم كاراج، وين راكم رايحين ديكوفريو ريالمون وشنو هي دي زاد كوستوم كاراج. اولا لو فورما راح يكون فورما دو 52 مينوت، ثانيا راح يكون عبر 48 ولايه، ثالثا راكم رايحين تشوفوا دي نيميرو سبيسيال، يعني نيميرو سبيسيال فينتاج، نيميرو سبيسيال على السيارات من نوع خاص، ونيميرو دوت نيميرو اون اوماج بين قوسين سا سخا دي سوربريز. سي تري سامبل. والان نهضروا لكم على امر واحد اخر اللي هو مهم جدا. طرحتوا علينا سؤال وقلتوا لنا كيفاش راكم تخيروا لي سوجي تاعكم. سي سامبل، احنا الناس اللي نخيروهم سي الناس تاع اولويه الحاجه، الناس اللي ظروف العيش تاعهم ما تسمح لهمش انه يشروا سياره جديده ولا يرقعوا السياره تاعهم. هادو هما الشروط تاعنا الاولين اللي نخيروا بهم لي سوجي تاعنا. كان مغامره واحده اخرى، لانه في الاعداد هذو ما خيرنا الانسان والانسانيه اولا وماشي السياره تاعو. هذا اللي خلانا نديكوفريو دي زافونتور، نديكوفريو لي زيتا تاع طوموبيل، يعني زادوا ردوا الامر اونكور بلو ديفيسيل. ما نطولش عليكم بزاف، نقول لكم حاجه واحده برك، تابعونا على الصفحه تاعنا فيسبوك وعلى لاشين تاعنا يوتيوب، ونعطيكم موعد مهم جدا في شهر سبتمبر ان شاء الله. شكرا لكم، سلام.